السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعي قناة هلال يوتيوب، أتمنى تكونوا بخير. النهاردة يا جماعة معنا شرح جديد وفيديو جديد عن تسجيل الصوت الخاص بالقرآن الكريم، ازاي تسجله وازاي تضيف عليه مؤثرات صوتية. زي ما انتم شايفين يا جماعة معايا النهاردة برنامجين، أو هو برنامج واحد بس ليه إصدارين اللي هو الفويس تشينجر. بس احنا النهارده هنشرح اتنين، لأن في واحد فيهم اللي هو ده في حاجات فيه بريميوم اشتراك وكده، والتاني ده مجاني. تمام، فاحنا هنجرب اتنين وفي الاخر انا هقول لكم برجح ايه، وبعد كده برضو الاختيار ليك. تقدر انت بعد ما تسمع الصوت وتشوف الاداء تقرر انت هتختار ده او ده. Audio Jungle. Audio Jungle. هنبدأ مع بعض يا جماعة نشغل أول برنامج. هو يعني يعتبر الاتنين بنفس الاسم، بس ده يختلف عن ده لأن البرنامج ده في حاجات لازم تشتريها، أو في حاجات ما بتتفعلش معاك غير لما تشترك في البرنامج. أما ده اشتراكه كله مجاني، يعني معلوش أي حاجة تقدر تشترك فيها. هنفتح البرنامج الأول اللي هو الفويس تشينجر ده. بعد ما فتحنا البرنامج يا جماعة، دي الواجهة اللي بتظهر معاك لأول مرة. تقدر أنت لو ضغطت هنا على العلامة دي إنك أنت تسجل صوت، وبعد كده هيبدأ معاك تظهر حاجات تقدر تختار منها التأثير أو الإفكت اللي أنت هتضيفه. تمام، يعني لو ضغطت كده مثلا كده هو بدأ تسجيل. لو بعد كده مثلا خلصت تسجيل وعايز تنهي التسجيل هتضغط برضو على العلامة مرة تانية. كده وخلص تسجيل. هيظهر معانا شويه افكتات يا جماعه زي ما انتم شايفين، بس احنا هنجرب الطريقه يا جماعه على تسجيل انا مسجله، لان انا ما ينفعش اسجل حاليا من المايك التليفون بيطلع صوت مش جوده كويسه، وبرضه في مروحه في المكان فعامله صوت. تمام، فانا سجلت الصوت بعيدا عن المروحه وبعيدا عن مايك التليفون. هوريكم ازاي دلوقتي نستخدمه. طبعا التسجيل ده مش عايزه فهلغيه من هنا، بضغط على الثلاث نقاط، بعد كده اختار ديليت كارنت ريكوردنج، وبعد كده يس. كده يبدا معايا البرنامج من جديد. انا دلوقتي مش عايز اسجل مثلا صوت، عندي تسجيل مسجله خارجي موجود عندي على التليفون وعايز اجيبه للبرنامج. بعمل ايه؟ بضغط على الثلاث نقاط اللي هم فوق دول، وبعد كده بختار حاجه اسمها امبورت ريكوردد ساوند. تمام، بعد كده بضغط عليها هيقول لك ماي ديفايس ولا سيفد ريكوردنج. انا طبعا مش مسجل حاجه فهختار ماي ديفايس. بختار مثلا وحده التخزين الداخليه، بختار الملف اللي انا اضيف فيه الصوت، بدور عليه وبعد كده بختاره. انا هنا حاطط الصوت في الملف ده اللي هو صوت الاعلى، بضغط عليه بيحمل معايا، وبعد كده بيتم اضافته للبرنامج. زي ما انتم شايفين يا جماعه الصوت اتضاف على البرنامج. دلوقتي في افكتات كتير قدامنا وحاجات كتير بتغير في الصوت بتاعك، يعني في مثلا روبوت، في هيليوم، في الحاجات دي. انا كل الحاجات دي ما تفرقش معايا ومش هستخدمها. هم في بس اتنين او افكتين هم اللي انا استخدمهم في المؤثرات الخاصه بتسجيلات القران الكريم. لو شغلت الصوت هنا مثلا عادي من غير اي مؤثرات. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. ده الصوت يا جماعه من غير اي تعديلات، من غير اي افكتات. الافكت اللي انا هستخدمه النهارده اللي هو افكت اسمه كاسيدرال. تمام، ده اللي انا بستخدمه على طول لو عايز مثلا اضيف مؤثرات صوتيه على تسجيل القران الكريم او تسجيل مثلا انشوده والحاجات دي. فبتدور هنا على حاجه اسمها كاسيدرال بتختارها. هنسمع الصوت دلوقتي بكاسيدرال، بيضيف لك كده زي صدى صوت خفيف وحلو جدا، ما بيأثرش كتير على الصوت. فهنشغل مع بعض ونسمع الصوت. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. زي ما سمعتوا يا جماعه ده الصوت بعد ما ضفنا الكاسيدرال او اللي هو المؤثر الصوتي. فهنا برضه يا جماعه افكت تاني، يعني ممكن انت تستخدمه لو شايف ان هو مناسب مع صوتك ومناسب مع طبقه صوتك، بس هو بيضيف لك زي تردد عالي شويه. تمام، فهسمعه لكم دلوقتي برضه. حاجه اسمها هنا جراند كانيون. لو شغلنا مع بعض هنسمع الصوت هنشوفه عامل ازاي. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. زي ما انتوا سمعتوا كده يا جماعه ده الصوت يعني بعد ما ضفنا اللي هو الافكت ده. لو انت شايف ان هو مناسب مع صوتك والتردد كويس معاك مفيش اي مشكله، بس انا بفضل اللي هو الكاثيدرال. طب دلوقتي انت سجلت الصوت او جبت الصوت من على التليفون بتاعك وخلصت وضفت له المؤثر الصوتي، ازاي تحفظ الصوت؟ تبقى واقف على الافكت نفسه اللي انت ضفته اللي هو مثلا كاثيدرال، هتضغط بعد كده على الثلاث نقاط اللي هم جنب الافكت على طول. هيجي لك هنا قائمه تختار منها سيف ريكوردنج. يطلب منك بعد كده تسمي الاسم كاثيدرال، وبعد كده بدوس موافق، بيعمل تحميل، وبعد كده بتحفظ معاك في ملف البرنامج اللي هو موجود في ملفاتك على التليفون. كده يا جماعة التسجيل بتاعنا اتحفظ على التليفون. وبرضه يا جماعة لو انت برضه اخترت الافكت ده اللي هو الجراند كانيون تقدر تحفظه برضه بنفس الطريقة. تضغط على الثلاث نقاط سيف ريكوردنج،
بتسميه وبعد كده بتضغط موافق. لو رجعنا للقائمة الرئيسية يا جماعة للبرنامج مرة تانية، البرنامج هنا برضو فيه خاصية حلوة جدا. لو انت مثلا مسجل فيديو صوت وصورة مش صوت بس، وعايز مثلا تجيب الصوت اللي هو خاص بالفيديو ده بس، عايز تسحب الصوت من الفيديو وبعد كده تضيف عليه مؤثرات على البرنامج ده، انت فاتح البرنامج على الصفحة الرئيسية بتضغط برضو على الثلاث نقاط، تختار بعد كده امبورت ريكوردد ساوند، بعد كده ماي ديفايس، تروح بقى للملف اللي انت ضايف فيه الفيديو اللي هو الصوت والصورة مسجله. مثلا الملف ده هو الفيديو اللي انا ضايفه، هضغط عليه يبدأ يحمل معايا زي ما عمل في الصوت. اتمنى يكون الشكل الجديد يا جماعه للفيديوهات عجبكم. يعني دلوقتي احنا بنصور بالكاميرا اللي هي بتبقى ظاهره هنا كده، وبرضه بنصور شاشه الموبايل. تمام. بعد ما يا جماعه ما تسحب الصوت من الفيديو، هشغل دلوقتي الصوت اسمعه لكم. يعني ده اللي انا ضفته على البرنامج ده كان فيديو بس، هو سحب لي الصوت بس، وبعد كده هضيف له المؤثرات الصوتيه زي ما ضفت الصوت اللي احنا عملناه قبل كده. هسمعكم الصوت دلوقتي من غير اي مؤثرات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. دي تلاوة من سورة الشورى كنت مسجلها. دلوقتي هنضيف المؤثر اللي هو الكاسيدران، هنشغل مع بعض ونسمع الصوت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. زي ما انتوا سمعتوا كده يا جماعه، ده الصوت بعد ما ضفنا له المؤثر الصوتي. بعد كده بحفظه، بضغط برضه على الثلاث نقاط، بعد كده سيف ريكوردنج، بختار الاسم، بعد كده موافق. كده يا جماعه تحفظ معانا الصوت. انت بعد كده تقدر تاخد الصوت ده وتضيف في برنامج المونتاج، تشيل الصوت الاصلي اللي هو خاص بالفيديو وتضيف بعد كده الصوت اللي انت عدلته. هتلاقي الصوت متزامن مع الصوره وكده ومفيش اي مشاكل ان شاء الله. لو عايزين مثلا نشرح فيديو تفصيليا للبرنامج ده وازاي مثلا بعد ما سحبنا الصوت نضيفه على كيم ماستر ونعدله، اكتبوا لي في التعليقات وانا ان شاء الله اعمل فيديو بالطريقه دي. هنا برضو لو عايز مثلا تشوف التسجيلات اللي انت سجلتها على البرنامج، بتضغط على الثلاث شرط دول، تختار بعد كده السيف ريكوردنج، تشوف التسجيلات اللي انت سجلتها وحفظتها. هنا بيظهر لك التسجيلات اللي انت سجلتها على البرنامج نفسه وبعد كده حفظتها. اما لو تسجيل زي ما احنا عملنا جبناه خارجي من على التليفون فما بيظهرلكش هنا. تمام. في هنا برضو حاجات تانية مش هتفيدنا باي حاجه، احنا بس اللي يهمنا اللي هو الملف الخاص بالتسجيلات اللي عملناها على البرنامج. ده كان شرح النهارده، فيديو النهارده. اتمنى لو عجبكم الفيديو تضغطوا لايك للفيديو. لو انت اول مره تشوف فيديوهاتي اتمنى تشترك في القناه وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد نقدمه على القناه. باذن الله اشوف شروحات يعني اقوى وافضل من كده ان شاء الله في الفتره اللي جايه. لو اي حد عنده استفسار يقدر يكتب لي في التعليقات، انا معاكم ان شاء الله على اليوتيوب ومعاكم على التليجرام والفيسبوك والحاجات دي. كان معاكم هلال محمد من قناه هلال يوتيوب، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.